بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحه جيده. اليوم جبت لكم وصفه مهمه جدا للصحه، وهي وصفه لتقويه المناعه وللسعال. ولهذه الوصفه الا قلنا حبه بصله تكون حمراء ومغرف ونص كبيره تاع السكر. ونبدو على بركه الله. دوك نقطعوا هذه البصله وبشي مغسول، نقطعوها كاع ديك البصله. درك هاد البصله نديروها في وعاء كيما هكا تاع زاج، ونزيدو عليها مغرف ونص كبيره تاع سكر. نبلعو عليه ونخلوها كيما هكا. درك كيما درنا البصله والسكر نخلوها ما نخلطوا ما والو، نبلعوا عليها ونديروها في الفريجيدان مده يوم. علاه؟ خاطرش ما غاديش نديروا الماء، هذيك البصله غادي تطلق الماء. كي نديروها في الفريجيدان ونخلوها نهار، ندو منها مغرف كبيره تاع غادي تولي كيسيرو مغرف كبيره الصباح على الريق، نشربوا وحده مغرف كبيره وغادي تشوفوا النتيجه. وملاحظه مهمه جدا، ما تخلوهاش من بعد يومين، عاودوها، ما تخلوهاش 3 ايام 4 ايام، يومين ما تفوتش. وان شاء الله هذا الوصفه تعجبكم وجربوها، وان شاء الله في الفيديو القادم باذن الله. والسلام عليكم.